Déprimée. من موراها hospitalisée pendant 20 jours في la réanimation. درتي محاولة انتحار؟ Dépression, اه, exactement. وليت شوف شوف الهضرة كيما الاولى، à cause d'une dépression hospitalisée 20 يوم. وليت كتقولوا عليا، تقحبنوا عليا في الهضره. جيني نيشان، درت محاولة انتحار وت hospitalisée 20 يوم. خاصني، علاش فهمتوا علاش كنكمل ديما الهضرة لواحد؟ ها علاش، ها ما هي خليها تعاود. Mais by the way رانا كنشمر حتى تلاعب. لا لا، مزيان مزيان، حيت انا اصلا باقا je bug شوية في الهضرة ديالي. مزيان فاش سولتيني، حسيت براسي. اش كان داك الدواء الفار؟ كنت خديت الدواء، كنت كناخذ les antidépresseurs وخديتهم بواحد la dose كبيره. هو كان كنت العرض. كيفاش زعما؟ باقي ديك الساعه، يلاه انا بلاتي بلاتي، ما تمشيش بعيده، ما يتسناي. المهم نعست 20 jours في la réanimation. ديك الساعة انا يلاه تصاحبت معاه بشهر. هو à distance، ما كاينش هنايا. Les 15 jours الاخرى، المهم انا اللي عاقلة، ما كنتش كنعقل حتى على راسي انا في la réa. من بعد جا. هو شحال كان عنده؟ Clinique، كان عنده 20 عام. وانت 16. جا عندي la clinique. صافي، انا فاش شفتو بحال رجع لي الحياه. ولكن علاش درتي الانتحار؟ واش ما جاوبكش ولا شي حاجه؟ لا. باش جعرتي؟ لا، انا لا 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 لا، ماشي على. شنو اللي جعرك باش خديتي الدواء؟ كانوا عندنا مشاكل في العائله، ma famille، ma petite famille، كانوا عندنا مشاكل خايبين ديال صافي، j'en peux plus. كنت انا l'aînée وكان بابا مزيرني، وكنت باقا ما عارفاش، وكنت صاحب بزاف، وداك النوع اللي فهمتي، باغا غير طاجه، باغا غير طالعه في الجهد. جيت دخلت، جا عندي، كنحس براسي مزيان، وليت كنقول لهم خرجوني من la clinique، انا مزيان. المهم واحد الليلة قلت له عافاك بغيت نمشي للطواليت، كلم لي l'infirmière. هو بقى معاك في la clinique، كيدوز معاك الوقت؟ معايا غير بالنهار، ماشي بالليل. بالليل كان كيجي بابا، كان قال لي لا لا، انا معاك، انا معاك، انا غادي ندخلك للطواليت. قلت له عافاك، وانا شوفي كنت faible physiquement، واحد والسيروم في يديا، راسي ما كاينش في العالم، يلا. قلت له واخا. انا ثقت فيه، ما عرفتش كيفاش ثقت فيه، زعما ديك الثقه، ما عرفتش كيفاش ثقت فيه. دخلني لل toilette، j'ai fait pipi. من بعد هو يدورني على الحيط، سيرومي في يديا. Il t'a pénétrée؟ ديك الساعة il m'a pénétrée. ديك الساعة انا j'avais fait le déni ديال داكشي اللي وقع ليا حتى داز 2 ans، 2 ans. فاش كان كيرجع ليا راسي لداكشي كنقول شنو واش طرات ليا؟ واش انا il m'a pénétrée داك السيد؟ بلاتي. بلاتي. المهم دازت، انا ديك الساعة باقي يلاه كنقرا، معاوده لحد. بلاتي بلاتي، il t'a dépucelée ياك؟ Oui. Il t'a déviergée؟ Oui، m'a déviergée. واش درتي؟ مسحتي، غسلتي، جاوبتي عمليات؟ مسحت مسحت، بحال ما طرا والو. عرفتي هادي راه فيها الحبس، شنو استغلال واحد الانسانة en psychiatrie. مسحت بحال ما طرا والو، بحال ما عمر. Ça arrive، هادشي كيوقع، بس ما عارفينش بان بزاف كيتبلوكاو. كيبان لي الدم sur son pénis، كنقول شنو هو هادشي؟ Bien sûr، sans protection ياك؟ Bien. شوفي، دخلت ندير pipi، ما كاين والو. داخله انا باش ندير pipi، كنقول عافاك عيطي l'infirmière. عرفتي فاش كنرجع الوقت اللور كنتفكر que هذاك السيد دار ليا، سد الباب بالساروت. Mais ما كاينش الساروت، بلاتي، ما كاينش الساروت في البيبان ديال la clinique. Si، كاينين كاينين. سد عليا بالساروت في la clinique. صافي، انا من بعد باش غنعرف انا que سد اللي تفكرت، حيت من بعد جاوني des invités ومشى حل الباب، دقوا كيدقوا.